L'épilation. Re les copines، اني عاودت وليت. En fait تفكرت بلي ça fait très longtemps ما ماكيتش قدامكم في les stories، enfin ما بارطاجيتش معاكم les produits اللي نوتيليزيهم. Mais هاد الايامات promis نولي à chaque fois كل ما نجي خارجه نوريكم les produits اللي نستعملهم. اليوم حبيت نهضر لكم على هاد le fond de teint تاع la marque Volume، هايل، اني نديرو tous les jours، اللي هضرت لكم عليه البارح. En fait هذا c'est numéro 3. انا كل مرة نزيد نفونسي، كل ما نبرونزي في الصيف نزيد نفونسي la couleur. Donc عندي هذا وعندي تاع مودا، à chaque fois نزيد نفونسيهم. Par contre تاعي تاع Flormar genre ما نبدلش numéro، نديرو كاع les saisons، نبدلو la poudre برك. Donc voilà هدايا les copines. Alors pour l'eyeliner اني نستعمل هدايا، يجي هكا crémeux، voilà شوفوا هكذا تاع Flormar بزاف هايل هنا، ونخدم به l'eyeliner تاعي. اني نستعمل هذا parce qu'il est plus noir، parce que يشد وينشف. هذا il est parfait، voilà. Les copines، نسيت ما هضرت لكمش على ال primer اللي درتو، هذاك le primer اللي رجع لكم la peau تاعكم lisse باش يمشي لكم le fond de teint في la peau ديالكم ويشد لكم très très bien. Donc هذا هو le primer اللي راني دايراتو تاع la marque Volume، بزاف هايل ثاني البنات، جربوه وردوا لي الخبر. جاي هكا en silicone، شوفوا l'application ديالو دوك نوريكم، شوفوا كيفاش يجي هكا، voilà شوفوا كيفاش يجي، voilà. Donc هاوليك le primer تاعهم بزاف بزاف هايل. ودوكا لحقنا la partie اللي كامل نحبوها تاع le blush. Donc حنستعمل هدايا باش تاع la marque Flormar، c'est numéro 8، بزاف هايل، يمد لكم un effet très très naturel، voilà effet حشمانه، voilà. Enfin هو كل واحد كيفاش يحب la couleur تاع le blush تاعو، mais انا نحب هدايا يجيني بزاف naturel وشباب. Voilà même le rendu تاعو هاوليك، voilà c'est numéro 8. ودوكا لحقنا la partie اللي كامل نحبوها تاع le blush. Donc حنستعمل هدايا باش تاع la marque Flormar، c'est numéro 8، بزاف هايل، يمد لكم un effet très très naturel، voilà effet حشمانه، voilà. Enfin هو كل واحد كيفاش يحب la couleur تاع le blush تاعو، mais انا نحب هدايا يجيني بزاف naturel وشباب. Voilà même le rendu تاع. Et finalement حندير le rouge à lèvres ديالي، هذا c'est تاع la marque Volume، هكا حاجة في ال nude très simple. J'adore. Soit la texture, soit la couleur. J'adore. بزاف شابين. En fait, دوك نطاقي لكم هنا les points de vente اللي تقدروا تصيبوا عندهم les produits Volume et les produits Flormar aussi. Et هذا c'est numéro 10. Voilà دوك اني خارجه اليوم، كاين حاجة بزاف بزاف شابه، كاين surprise اللي هي un concours. Oui un concours. نشوفوا البنات، انا ما نديرش les concours، انا الناس اللي تبعوني ويعرفوني عملهم ما نديرش بزاف les concours، parce que ما نحبش les concours تاع الخرطي. تروح télécharger من جوجل ولا من يوتيوب من جوجل ولا من فيسبوك ولا je sais pas منين une photo تاع iPhone، البنات نربحكم iPhone. انا الخرطي c'est pas mon truc باش تفهموا. Et le tirage au sort انا اللي نديرو، انا اللي نخير، نشوف les abonnés تاعي، نشوف les messages، نشوف l'ancienneté، نشوف est-ce que طاقاو فلان وفلتان، est-ce que مابوني اللي عندي، est-ce que انا نخير منكم. بصح انا نخير، انا ما نديرش tirage au sort. منكم بصح انا نخير، انا نربحكم iPhone. انا الخرطي c'est pas mon truc باش تفهموا. Et le tirage au sort انا اللي نديرو، انا اللي نخير، نشوف les abonnés تاعي، نشوف les messages، نشوف l'ancienneté، نشوف est-ce que طاقاو فلان وفلتان، est-ce que مابوني اللي عندي، est-ce que انا نخير منكم. بصح انا نخير، انا ما نديرش tirage au sort، ما نديرش هذوك les applications. خير كيما نحب انا نتوما منكم، وانا نجي لعندكم، انا نديبلاسي لدياركم وانا نجيب لكم le cadeau. اللي يسكنوا hors ولاية بعاد بزاف، نبعث لكم في la DHL كي لحقكم تصوروه وتبعتوا لي بلي لحقكم le cadeau، انا نلحقوا لكم بيدي. Les cadeaux، c'est حاجة تاع ذهب، donc c'est une bague en or، خاتم تاع ذهب، gourmette تاع ذهب. دوك نوريهم لكم. Les copines، اليوم كومونديت عشايا à emporter من عند Spicy Chicken. Voilà، جاي في الدراريه. توحشت المخيطو تاعهم، شحال بنين. Enfin، كلش بنين عندهم، franchement كلش كلش sans exception.